Mahmoud Darwish, Palestinako poeta nazionala, 2008ko abuztuaren 9an hil zen. Gu, berarekin mintzatzeko gogoz geunden. Hain izan da handia, haren poesiak Palestinako musikariengan izan duen eragina. Inoiz ez zitzaigun burutik pasako film hau haren hiletako irudiekin hasiko genuenik. لا وقت للغد، لا وقت للغد. شخصيا أنا من يافا، لاجئ باللد، لاجئ بكبير، تقريبا كل شعبنا لاجئين، إن كان عايشين لليوم بفلسطين لسه لاجئين. شو بيعني لي المخيم؟ المخيم بالنسبة لي هو مش أكثر من مكان للانتظار، يعني محل بنستنى فيه لحد ما نرجع لبلادنا، للأراضي أو للقرى اللي احنا جايين منها أو اللي أجدادنا جايين منها. راجعين للحب، راجعين للسلم، راجعين للحب، راجعين للسلم، راجعين للقدس، راجعين. العالم ما بيعرف عن حياة الفلسطينيين، بيعرف عن أخبارهم السياسية ونقطة. شكو ليش اجت بنت عربية بدها تعبر، حولوها بعلم حالها بدها تكبر. بس اول ما طلعت فرقة الدام، طلعت فرقة ال MWR، كثير حبيت الفكرة انه في hip hop عربي. حياة كانت تتقدم ولا تترجع، فيها نفس الظلم، نفس الكراهية، نفس حياة فنان بغزة تعيسة ورابر أتعس. متأملة تمحينا، تغسل دماغنا، تقولنا انه المشكلة هي احنا، بس حتى جيوش العالم كلها ما تقدر على الحرية. شكل الإنسانية لنوصل العالم حرة ونملي حرية. وين ما اروح بشوف حدود سجن الإنسانية. للأطفال العالم حرة ونملي حرية. وين ما اروح بشوف حدود سجن الإنسانية. للحب راجعين، للسلم راجعين، للحب راجعين، للسلم راجعين، للقدس راجعين. العالم ما بيعرف عن حياة الفلسطينيين، بيعرف عن أخبارهم السياسية ونقطة. Inoiz ez zitzaigun burutik pasako film hau haren hiletako irudiekin hasiko genuenik. لا وقت للغد، لا وقت للغد. شخصيا أنا من يافا، لاجئ باللد، لاجئ بكبير، تقريبا كل شعبنا لاجئين، إن كان عايشين لليوم بفلسطين لسه لاجئين. شو بيعني لي المخيم؟ المخيم بالنسبة لي هو مش أكثر من مكان للانتظار، يعني محل بنستنى فيه لحد ما نرجع لبلادنا، للأراضي أو للقرى اللي احنا جايين منها أو اللي أجدادنا جايين منها. اجت بنت عربية بدها تعبر، حولوها بعلم حالها بدها تكبر. بس اول ما طلعت فرقة الدام، طلعت فرقة ال MWR، كثير حبيت الفكرة انه في hip hop عربي. حياة كانت تتقدم ولا تترجع، فيها نفس الظلم، نفس الكراهية، نفس حياة فنان بغزة تعيسة ورابر أتعس. متأملة تمحينا، تغسل دماغنا، تقولنا انه المشكلة هي احنا، بس حتى جيوش. Mahmoud Darwish, Palestinako poeta nazionala, 2008ko abuztuaren 9an hil zen. Gu, berarekin mintzatzeko gogoz geunden. Hain izan da handia, haren poesiak Palestinako musikariengan izan duen eragina.